لحوم الحمير تعالج من السعال والدوخة. تورط أمازون بغرامة $1,000,000 يومياً بسبب بيعها. يبدو أن عملاق البيع الإلكتروني أمازون في ورطة بسبب لحوم الحمير، حيث كشف مركز دراسات الخيول أن أمازون يبيع منتجات بشكل غير قانوني تحتوي على جيلاتين مصنعة من جلود الحمير، والذي يعرف باسم إيجاو، ويستخدم هذا المنتج في الطب الصيني التقليدي، وعادة ما يتم استيراده من دول إفريقية مثل كينيا وغانا، وفق موقع فوكس بيزنس. إلى ذلك تتهم دعوى قضائية أمازون بخرق قانون كاليفورنيا لبيع منتجات تحوي لحوم الحمير، وتطلب بحظر هذه المنتجات وفرض غرامة ب$1,000,000 يومياً في حال استمرار أمازون ببيع هذه المنتجات. وتستند الدعوة على قانون يعود إلى عام 1998 في كاليفورنيا يحظر ذبح الخيول وبيع لحومها للاستهلاك البشري. وتعتبر الشكوى أن الحمير من فصيلة الخيول، فيما كشف تحليل نشره موقع وايرد أنه تم فحص نحو 1000 منتج ليتم العثور على جيلاتين إيجاو ضمن 15 منتج على الأقل. وأفاد وايرد أن أمازون تعرض لاتهامات أكثر من مرة بسبب ضوابطه المتساهلة تجاه المنتجات. وفي 2019 وجدت تقارير إعلامية أن آلاف المنتجات الغير آمنة والمحظورة تباع على أمازون، بما في ذلك عبوات حليب منتهية الصلاحية. وبحسب منظمة بروك لرعاية الخيول، يعتقد مستخدمو إيجاو أنه يعالج من النزيف والدوخة والأرق والسعال. كما تشير المنظمة إلى أنه يمكن العثور على هذه المادة في منتجات الطعام والشراب ومستحضرات التجميل. في المقابل، لم ترد شركة أمازون على طلبات التعليق لشبكة فوكس. وفقاً للدراسات العلمية، فإن الحمار أحد أهم الحيوانات المستأنسة في العديد من البلدان الواقعة في شمال إفريقيا والشرق الأوسط، ويتميز الحمار بقدرته على البقاء على قيد الحياة والتكاثر والعمل في البيئات الصعبة. وبالنسبة إلى محتواه الغذائي، فإن 100 جرام من لحم الحمار تحتوي على 2.2 ملغ من الدهن، و22.8 من البروتين، و68.7 من الكوليسترول. ووفقاً للمعطيات التحليلية، فإن لحم الحمار يعد من الناحية الصحية بديلاً جيداً للحوم الحمراء. تناول لحم الحمير يشكل مشكلة تشريعية، لأنه وفق العديد من العلماء في الشريعة الإسلامية، فإن لحم الحمر المستأنسة حرام شرعاً. طريقة تربية الحمير التي كان يتم ذبحها وبيعها ليست معروفة، إذ يقول البعض أنها كثيراً ما تكون حيوانات نافقة أصلاً أو مريضة في أحسن الأحوال، والتي يتخلص منها صاحبها ببيعها لجزار الحمير. الحديث عن الفوائد الصحية للحوم الحمير يغفل عمداً حقيقة أنها لم تكن تباع كلحوم حمير، بل كان يتم تسويقها على أنها لحم عجل، وبالتالي كان يتم خداع المستهلك. ومن يروج للحوم الحمير كمصدر للحم الرخيص بسبب غلاء اللحوم الحمراء حالياً يغفل أن هذه اللحوم كانت تباع على أنها لحوم عجل وبنفس أسعارها، مما يجعل الادعاء السابق بلا قيمة. الخلاصة أنه حتى لو كانت للحوم الحمير قيمة غذائية، فإن بيعها يحمل مخاطر صحية كبيرة ناتجة عن عدم معرفة الحالة الصحية للحمير المذبوحة وكيفية ذبحها، بالإضافة إلى إشكالية تشريعية متعلقة بالحكم الشرعي لتناولها، وأخرى أخلاقية ناجمة عن بيعها للمستهلك على أنها لحوم عجل.